ما عرفت ما نقول باش نبدا هذا الفيديو، لان هذا الصوت وهذه المشاهد اللي كتشوفوا مسجله من بعد مسالي التجربه اللي بغيت نعاود عليها هنا، وجيت نحاول نعبر على الاحاسيس اللي عشت تماك وسط الدفا شوميني فيه العافيه والسخونيه تجيني ما كيلاش منها. جو ما بارش لديك الدرجه في الدار البيضاء المدينه اللي تنسكن فيها. القضيه كوميم سخونه وسط الدار، رغم انه انا شخصيا قبل ندوز هاد التجربه كانت كتجيني الدار كازه. التجربه غادي تبدا ملي غادي نفيق واحد الصباح بكري نجري من بعد ما قطعت الشرا مده، واللي صدمني داك النهار انه الجو في الخارج كان واش عرفتو على السمكين، جرى البرد القارص، البرد ترى بحال داخل الثلاجه الصاد. شكون اللي حل الفريكو هاد الدراري؟ الله خويا جيت الطوموبيل نتسناه. الله على النعمه ديال الدفا، الله على النعمه ديال الدفا. وباز الدراري الصغار اللي تيكونوا في وسط الجبال وكيشدوا الطريق باش يمشيو للمدرسه، وبعد خطرات كيشدها بصندالة الميكا. واو هاد الهضره قلتها وبقات ضراني في الراس. كيفاش غادي يكون فعليا الوضع تماك؟ واخا الخدمه والروينه بقى كل مره كيرجع لبالي هاد السؤال ويطيح لي في الدماغ جمعيه عطاء، وانا عارف بلي هاد الجمعيه خدامه ومحركه في هادشي. اتصلت بجلال صحيبي رئيس هاد الجمعيه وسولته واش من غير حفل الابار واش كيمشيو للدواور المعزولين بسبب الثلج والبرد. وما نكذبش عليكم وانا تنسولو هاد السؤال شاك واش فعلا هاد الناس كاينين، وعندي شبه يقين انه غير تضخيم اعلامي وهاد الجمعيات تيبقاو ينفخوا في الحاجه باش يدبروا على التبرعات وصافي. قال لي جلال راه حنا اصلا غاديين هاد الاسبوع لمنطقه بويبلان، راه الناس تماك مكرفصه. قلت ليه عافاك الا ما ديني معاك نمشي متطوع، وقال لي اول تجربه عندي في العمل التطوعي هي هذه. حتى انا بحال بزاف ديال الناس ما تنتيقش في الجمعيات وتيجيب لي الله بحال غير تيجمعوا العاقه وفي الاخر ما كاين والو. ولكن هاد النظره بدات تتغير ملي مشيت عند رشيد ديال دوار تيزنوا الشق، وشفت بعيني كيفاش بجمعيه محليه قدروا يديروا خدمه مؤسسات كبيره صعيب تحقق بحالها. ومن تماك ما بقيتش تنحط كل شي جمعيات في سله وحده، ولا عندي المعيار هو الخدمه والانجازات اللي كيتحققوا في التيران، وهذا هو المعيار الوحيد اللي خلاني نتواصل مع جمعيه عطاء. فعلا الناس تيخدموا وخدمتهم كدوي عليهم. الجو في الطريق كان اكثر من رائع، دغيا تانتيغريت مع ليكيب تقول تنعرفهم هذه سنين. تقريبا 4 السوايع ديال الطريق من كازا دوار تا كراست. وصلنا بالليل ضربنا جبده وسط الجبال والجو بارد. غير تنقول هاد الجمله تشوف فيها شي واحد من السطاف وتيقول لي انت مازال ما شتي والو راه هذا غير التريلر. نعسنا مكمشين في الكز. الغد ليه كانت المهمه هي نفرغوا الكاميون اللي فيه المونه ديال الشتا في مركز جمعيه تاكراست اللي تتنشط في ديك البلاصه. نفسر لكم العمليه كيفاش كطرا. جمعيه عطاء كتروبيري في المغرب كامل البلايص اللي خاصهم مساعدات، وكتمشي تواصل مع الجمعيه المحليه اللي ناشطه في كل بلاصه، كتقول لها جمع لي المعلومات بخصوص الناس اللي خاصينهم مساعدات. هاد المعلومات اساسيين باش يعرفوا شحال غادي يجيبوا المونه. قبل لا يجيبوا المونه كيكون مشى واحد الفريق روبيرا البلاصه وكيفاش غادي يدوز الطريق واش فعلا الجمعيه ديك المعلومات صحيحه ولا لا. من بعد المونه كتجي كديشارج عند الجمعيه المحليه، والجمعيه المحليه كتكون وسط الدواور، سواء كتبدا تفرق هي المونه او الناس يجيو ياخذوا المساعدات ديالهم. في جو كله انرجي فرغنا المونه، كلشي متحمس وناشطين واخا كاين الكز. سالينا العمليه بنجاح. كيف ما قلت لكم السيمانه اللي فاتت جمعيه عطاء جات لدوار تاكراس فين تما عرفت بالضبط شحال غادي خصها ديال المونه، وهي اللي ديشارجينا اليوم. وكانت معوله تطلع لبويبلان اللي بعيد على تاكراس تقريبا شي 50 كيلومتر وسط الجبال، ولكن كان ديك الساعه الثلج كثير والطريق كانت مقطوعه. هاد الخطره الثلج قل والحمد لله الطريق محلوله. الهدف هو نروبيريو الدوار ونشوفوا شنو ناقص الناس تماك. هزوا الدراري شي كريطانات ديال المونه وشدينا الطريق. غاديين وسط الجبال، القضيه غاديه وكتبرد، ولاحظت انه الطريق واسعه كوميم، ولكن الا كان الثلج مجهد كتولي خطر. وحنا شادين الطريق وسط هاد الفيراجات واحد من ليكيب وقع عليه مشكل. طاهر هبطت ليه درجه الحراره بزاف وحس انه يديه ورجليه ماتوا عليه ودخل في واحد الحاله ماشي طبيعيه. جاب الله معنا الدكتور ايمن بوبوح. دابا سي طاهر دار لي فور قبيلاتو مع البرد وداكشي ما بقاش كيحس بيديه وما بقاش كيحس برجليه. فهمتي هذا الفينومين هذا كيتسمى لو فينومين دو غينو، سي اون فازو كونستريكسيون ا كوز ديال لو فروا. يعني اي ناس اللي كيكون هكا في البرد كيحسوا بيديهم كيزراقوا وما كيحسوش كاع بهم،
فربما انهم يكونوا فيهم هذا كيتسمى لو فينومين دو غينو. بعد غنشوفوا حنا غنشوفوا له السكر ديالو الطونسيون ايتترا باش نعرفوا السي طاهر شنو وقع ليه. المرضى ديال الطاهر خدات لنا الوقت، ولكن اللي خلعني انا هو الطريق. الفريق فيه 15 واحد موزعين على 3 طوموبيلات. الطوموبيله اللي كنت فيها انا فيها حمزه، فهد، هشام والتهامي. باش نربحوا الوقت سبقنا بقيه الفريق اللي كان معاهم محمد، هو اللي عارف المنطقه مزيان. بدينا تنفوتوا الجبال الخضرين وتيبانوا لنا الجبال البيضين، الدنيا متلجه مزيان. غادا القضيه وتتزاد تبرد وتصعب. واحد اللحظه لقينا راسنا وسط بلاد اخرى، كل شيء بيض والثلج كيطيح مجهد. تخربقات علينا الطريق وتوضرنا. ما عرفناش ملي غندوزو من هنا ولا غندوزو من هنا. بقى واحد المشكل عاوتاني خايب، هو اننا الطوموبيل اللي سبقتنا في الاول دازت من الطريق هذه، طلعت من الطريق هذه وتقول لي سايق هو هشام وما عرفش الطريق، ما عرفش والله ما عرف. دابا تنعيطوا والريزو ما عندناش في التليفونات ديالنا، يعني الريزو زيرو. المشكل الطريق اللي دزنا منها ما داش منها الكاميو ديال الثلج، يعني فعلا خطر. كتزلق وانت غادي في الجبال على الحافه. عرف شويه عليك اخاينا حنا والله من كسيري والله بغينا غدا بوحده. اقسم لك يمين من كسيري. كانت لحظات فعلا تخلعت فيها. كنحاولوا نتواصلوا مع بقيه الفريق، الريزو ما كاينش. بقينا غاديين في الطريق وحنا مخلوعين حتى طلع عند فهد شويه الريزو. نعم اللي كنا بايتين راك طلعتي مع واحد الطريق شويه واسعه. واه ماشي هذيك راك تدور على اليسار. راه الطريق خليك الطريق على اليسار. واش شفتي دوك الماكن اللي كيصاوبوا في الطريق؟ وما كاينش تما الماكن هذيك، راه واحد الطريق غادي لواحد الدوار اخر. سولت الماكينه هذه الشيء ما كتسول. عرفنا باللي زقنا الطريق بمسافه طويله. بكل حذر عاودنا رجعنا وسط داك الثلج المجهد وخايفين لا تزلق بينا الطوموبيل. جاب الله كان معنا هشام المعناوي مولف الطريق الواحده. راه ما الطريق اخيرا تلاقينا بليكيب وعاود شدينا الطريق. الحمد لله الجو صفى وحنا غاديين قربنا للدوار. لقينا في جنب الطريق واحد الدار بسيطه مصوبه من الخشب، خرجوا لنا منها وليدات صغار. بلي من بعيد دري صغير لابس صنداله، تخلعت هاو صنداله في هذا البرد. غادي وتنقرب ليه، حمدت الله لابس تقشيره ليمونيه. جيت نشوف لقيته لا، جلدو تنفخ بقوه البرد ولا الليموني. عقلي وقف. انا عمري شفت حوايج كيكرموا بحال هكا في البرد. ظروف كارثيه اخويا ديال الحياه. بحال انا دابا غير باش نصور ستوري حيدت هادي، حسيت بيدي يدي غتكرم. هنا الناس عندهم حتى هاد لولوكس يجيبوا الليكات ولا هذا، راك شفتيهم كيفاش لابسين. الظروف كارثيه جدا بزاف. دخلت عند الناس للدار، كتير ساكنين في بيت صغير، ما كايناش طواليط والبرد ما عندهمش المانط كافيين. كان برد والطريق ما عندناش مزيان، والمدارس ما عندناش للتاسعة غير للسادس اللي عندنا المدارس، والطريق مقطوع والسوق ما كايناش. ايوا انت كتشوف في الحالة ديال بويبلان. بنات تيقراو في مدرسة بعيدة وما عندهمش شكاير. ولكن كيكون الثلج صعيب الواحد يعيش هنا اللي ما مولفش هنا. الماكلة عندهم قليلة، وبعد الخطرات تيكونوا عواصف ثلجية اللي تتحبس عليهم يخرجوا من الباب بقوة الثلج، تيتسجنوا لداخل. هادشي قليل، وما ملي كيجي الثلج راه ما كنخرجوش من الديار، كيتسدوا البيبان. وما دابا هادي غير الثلج، هادي غير 5 سنتيم ولا ما عرفتش نديرو حنا غير واخا 10 سنتيم. كاين الثلج اللي كيطيح حتى 3 متر في شي بلايص. تيخصهم ديك الساعة ما ياكلوا. ماكلتهم بسيطة، دقيق، قطاني، اتاي، سكر والصافي. فيها البكيه
دخلت الطوموبيل ما قدرش نتحمل شنو شفت، ما قدرتش. تخيلت ولادي، تخيلت بنتي الصغيرة تماك. فعلا الوضع صعب. بقيت تنفكر كيفاش هذا الوضع المأساوي ما يبقاش. هذا الشيء اللي تدير الجمعية هو مساعدات باش تعتق الموقف وعمرو غادي يحل المشكل من الجذر. ولكن اشنو اللي غادي يخصو يدار باش المشكل يتحل في مرة، او على الاقل يكون اقل مأساوية؟ واش يهاجروا هاد الناس؟ سولتهم فهمت انه ما يمكنش. مستقرين هنا على حسب الناس الفقر، ما لقيناش فين غادي نمشيو. لو كان لقينا باش نتحركوا لا هذا ما نكون خوينا منهم، ولكن لا اله الا الله غالب الله. عندهم تعلق كبير بارضهم وما يقدروش يخاطروا ويمشيوا لمصير مجهول يقدر يسالي بهم في ظروف اكفس وبدون كرامه. خايفين على اولادهم، كيشوفوا الاضمن ليهم يبقاو هنا وخا الجو صعيب. بقيت تنفكر وقيل الحل خاصو يجي من عند هاد الناس بنفوسهم، وهما خاصهم يهزوا راسهم براسهم كيف ما دار رشيد ديال دوار تيزين الشك. ولكن باش يوصلوا يفكروا انهم يغيروا حياتهم للافضل خاص الوقت والاليات، كل شيء في الدماغ. وانت كتشوف القضيه هذه، قضيه الحطب صعيبه. الا ما كانش عندك الحطب هنا ما غاديش تعيش. كيفاش غادي تعيش بلا العافيه؟ الا ما درتيش العافيه شنو خصك كذا ضروري العافيه هنا في هذا سمحيت لي. القضيه بارده والبلاد صعيبه. انسان تعيش في جو صعيب بحال هذا مثلا ما عندوش الحطب، تتلقى الاب بدل ما يصيفط ولده يمشي للمدرسه كيصيفطو يمشي يحطب. هاد العمليه تاخذ ساعات. الا كان المدخول الاسره مزيان وكان الحطب في الدار، الدري الصغير كيمشي للمدرسه بدل ما يمشي يحطب. الا ما كانش الطريق وكان الجو قاسي والمدرسه بعيده، ففرص انه يكمل قرايته تكون قليله. ونفس الشيء الا ما كان السبيطار قريب ومجهز ومرضات الام او اي واحد في الاسره كلشي كيتكرفس معاه. انعدام التجهيزات الاساسيه ديال الماء والطريق مدرسه سبيطار الضوء تيخلي الانسان فقط مقاتل باش يبقى على قيد الحياه، وبالتالي ما تيكونش عنده الوقت فين يفكر في شي حاجه اخرى او يتعلم معلومه جديده تقدر تغير ليه حياته، وتيبقى دائما في نفس الوضع للاسف. وطبعا هادشي كامل اللي قلته بشكل مبسط، اما القضيه فيها بزاف لي ديتاي وحاله بحاله. هادشي اللي عودت عليه هو اللي كيتسمى التنميه. وتقدر تكون التنميه بشكل اخر، مثلا يكون شي مشروع محرك في المنطقه وبسببه تحرك العجله الاقتصاديه اللي تتمكن الاسر انهم يكون عندهم مدخول قار، وبالتالي يحسنوا من وضعهم بشويه بشويه. وهذا الشيء اللي لقيناه ممكن يتحقق في منطقه بويبلان. هذه المنطقه وقت الاستعمار الفرنسي كانت منطقه حيويه بامتياز. كيتقال ان اصل الاسم بويبلان فرنسي بو ايبلون، واللي تتعني جميل وابيض. كانت تتسمى هذه البلاصه مملكه الثلج، وكانت فيها محطة السكي. الناس من أوروبا كاملة كانوا كيجيو ليها. مشينا زرناها، الجو واعر بزاف، فعلا مملكة الثلج. هذه هي لونطري برانسيبال، المدخل الرئيسي ديال ستاسيون سكي. تأسست 1975، حلات 4 سنين. الناس ديال المنطقة كانوا مستافدين، ولكن تسدات. جات في واحد الموقع استراتيجي ليبيسور ديال الثلج من أكبر لي زيبيسور اللي كاينين في المغرب. وحنا دابا كنتسائلوا علاش ستاسيون سكي ما تعاودش تحل، علاش ستاسيون سكي ما تحاولش باش تساهم في تنميه المنطقه وتخلي الناس اللي كاينين في هذه المنطقه اللي كيعيشوا هذه العزله يعيشوا واحد الحياه اللي بلا ما يحتاجوا يمدوا يديهم، يعيشوا بالعرق ديال الجبين ديالهم ومن المرافق اللي عندهم في المنطقه ديالهم. اسمع واش كاين هادشي فيه فران؟ لا كاين هادشي فوق كيبدن؟ لا محطة السكي للأسف ولات خراب. خاص شي واحد الدراري يجي يورك على السطار. الا وركت على هاد البطونه راه تعتق حياه بزاف الناس.
تخيلوا كون كانوا اوطيلات تماك وعودت خدمات محطة السكي، اصلا الطريق متيسعة وواصلة حتى لتماك، نص الخدمة مديور. تقدر تدوز وقت جد ممتع في داك الجو مع العائلة والدواور يتحركوا مع هذا المشروع، وتنقص بالجهد المعاناة ديال الناس المنطقة. العمل التطوعي فعلا انت اللي كتستافد فيه ماشي العكس، وفعل الخير ماشي فقط تعطي شي حاجة او تعطي من وقتك، ولكن تعول كاع بعد خطرات تكرفس باش تحقق المساعدة اللي عولتي دير. المغاربة كاملين خوت، اللي يقدر يعتق الموقف يقلب ويتواصل مع الجمعيات اللي تيبانوا ليه معقولين ويتبرع، وعلاش لا يتطوع باش يعتق خوتو اللي حاصلين في ظروف صعيبة عليك تتحملها ولو أسبوع. دوزت يومين هنا، ملي تتشوفهم في هذا الجو القاسي وديما الابتسامة على وجههم. المشاكل ديالي كيف ما كانت ولات كتبان ليا تافهة قدام هادشي. كنت كنسحب راسي انا غادي نجي نتطوع ونساعد الناس، والحقيقة هما اللي ساعدوني. تهلا.